في لكم شيء؟ بدي فوت اعمل. بدك تفنتري؟ شو صار معك؟ جايبني على شي مخفر هون، مش مغلب بالطريق؟ خيي ما تخاف مني، ولا من شومان ولا من البوليس. هيدا فادي لقطوه مع المصاري. قمر، هذا من وين؟ والله ما بعرف سيدنا. ماشي. اللي جاي اعرفه اليوم هو مين بدر. مين بدر وليه؟ ما بعرف. مين بدر؟ ناطور البناية، ناطور البناية. بدر ناطور البناية. ما بعرف والله سيدي. ناطور البناية. ناطور البناية. وقف وقف وقف. ناطور البناية يا فرمانيوكي. برافو. بس عمو بدر بعده فلتان. عمو بدر ايه؟ عشان هيك خايف عليك. شباب يلا ما بدكم تمشوا؟ نزل الشباك. شو الشباب؟ من وين جايين؟ هذا كله لقلنا هون. ها؟ ما كنت فت فينا بوز بوز هلا على الارض. يلا هوياتكم انت وياه، يلا هوياتكم حبيبي، هوياتكم. ابو الشاد، ولا اشتقت لك ولا منيوك، ولا وينك ولا عكروت زوزو؟ بيعرفني ولو. ولا وينك ولا ابو الشاد؟ نزلت على بيروت نسيت اصحابك ولو؟ ما حلوة هالحركات ابدا، نحن اولاد الضيعة، العصابة الاساسية. هذا نزعته بيروت يا ريس، خلص ما بعرف شو صاير معه، والله عيب عليه. نحن عم ننزل على بيروت وعم نولعها، واحلى بنات بنات بيروت. انزل جيب قنينة مي. مش لهالدرجة تنسانا، ما نحن القصة كلها هون. مرحبا. مينك انت يا ابني؟ ايش بدك نقزتني؟ انت نقزتين. انا نقزتك ولا انت نقزتني؟ ما شفتني نايمة؟ حضرتك الحرية؟ ايه انا الحرية، مين دلك علي يا حبيبي؟ ايش اسمك انت؟ سليمان. ايش بدك هذني؟ شو جاي تعمل عنا هون؟ بدي مي. بدك مي؟ نحن ما بنبيع مي. نحن هون بالضيعة بلاد المي بنبيع مي، ببيع زعتر وببيع صابون وببيع زيت وببيع كشك وببيع عرق، فهمت؟ من وين جاي يا ابني انت؟ انا من بيروت. انت جاي من بيروت؟ اقعد هون، اقعد اقعد يا حبيبة قلبي يا بيروت. كيف لنا اهل بيروت؟ وكيف لنا اهليتك؟ وكيفك عايشة ببيروت؟ يا حبيبة قلبي ملا بيروت. بس بدي اسألك سؤال، هونيك ببيروت في عندكم خنازير؟ ستي خلصنا خنازير. لا يكون لي ما تتحشريش انت، اسكتي. شو بدك انت؟ كان بدي مي بس ستك مستلميتني. منبيعش مي هون. يارا اعطيه قنينة عرق. لا عرق، هلا بعطيك مي من عنا من هون. يا اهلا وسهلا فيك، يا اهلا يا اهلا. تسلم. ساعة بدك تروح على بيروت تبقى خبرني. خلص بس بدي فل بمر وباخدك. وعد شرف. خلص وعد. بس تروح على بيروت خبرني. خلص وعد، وعدتي. الله معك. لك لك كيف مقوشة. بدها ترجع تولع سهراتنا تبعت ايام زمان، احلى سهرات بدنا نرجعها، وما بتركب بلا عمك شادي، وانت بتعرف ربيع اطيب صنف بيجيب لك اياه، عودتك عليه منرجعك. لك ما تحسبوا حسابي. شو قلت؟ شادي ما تحكيني هيك يا زلمة، انا بتعرف قد ايه صار لي ناطرك؟ ليك اعطيني رقمك لانه مضيعة وبنحكي انا وياك وبنظبطها. انت اعطيني رقمك. اه يا عكروت، وليه بعدك بهالحركات؟ وليه ما حدا بيفهم شو في براسك يا منيوك؟ ليك سجل 03 942 6 6. ناطرينكم نحن بالسهرة. انتبه على حالك. يلا يا زوزو. bye شاد، سلم لنا على بوكاهانتس. شادي ناطر تليفونك تحكيلي، ما تزعلني منك. ها wow.